الاخوان، والله ما عرفت اخويا كيفاش غادي نشكر الناس، ما عرفت كيفاش غادي نشكر الناس اللي جاو عندنا هاد يومين على ود هاد التلفازه ديال الشركة الشاومي. الاخوان، كنشكركم بزاف بالنسبة للناس اللي جاو عندنا المحل ديالنا اللي كاين في الشارع الحسين السوسي، سيدي مومن الاخوان، en face مع تجاري وفا بنك. هاد التجاري الاخوان، بالنسبة للناس اللي كيجيو عندنا قدام، هادو راه سميتهم ديور اليهودي الاخوان، en face مع الديور اليهودي. الاخوان، عندنا التلفازات. هذا الفيديو اللي بغيت ندير، اول حاجة بعدا وكنشكر الشركات الشاومي. بطبيعة الحال اخويا. شوف، الشركات الشاومي الاخوان وكتبقى احسن الشركه. ملي كنقول لكم الاخوان number 1 في المغرب، يعني راه الشركة الشاومي number 1 في المغرب بالنسبة للبيع، لا بالنسبة للهواتف، لا بالنسبة للتلفازات. الاخوان، بالنسبة للتلفازات ديال الشركات الشاومي راه هما دابا الاول في المغرب حاليا اللي كيتباعوا. غادي نقول لك شحال من تلفازه عندنا حاليا في المحل ديالنا. بالنسبة للاقبال اللي لقات هذه العملاقة هذه، اللهم بارك، هذه راه تلفازه عملاقة حاليا في المغرب. بالنسبة لتلفازه الشاومي الاخوان، 65، هادشي اللي فيها هاهي، فيها 4K Ultra HD، فيها l'application ديال نتفليكس، فيها اليوتيوب، فيها Dolby Audio، فيها OK Google، فيها ال télécommande ديالها بلوتوث، كلشي الاخوان فيها. والثمن اللي هو بزاف هربان من 7500 درهم حتى 6200 درهم، ومن 6200 درهم راه هي هادشي الاخوان. راه ماشي كيعني راه التلفازه ناقصه، بالعكس، الشركة ديال الشاومي كتحاول هي تكون اول ديما في المغرب، كتحاول تكون هي الاولى في المغرب ديما بالنسبة للاثمنه. ملي كتشوف السوق واقف وهكا كتنقص الثمن، كتعاون مع الناس باش كلشي يدير التلفازه. شحال من واحد جا عندي كيقول لي: اخويا عندي 50، بغيت دابا ملي كاين promotion ب 65 كنبغي ندير تلفازه كبيرة في الصالون عندي. ها انت اخويا، عندك شي صالون خاوي عمرو. الثمن فقط 5499 درهم، 5499 درهم عباد الله، غتاخذ 4K Ultra HD من الشركة معروفه. هاد التلفازه الاخوان ما كاين لا صنع مصر، ما كاين لا طنجه، ما كاين والو، كتجي direct خصيصا من الشركة ديالها من الشينوا، كتجي للمغرب direct. 5499 درهم، ها هي اللي جاي يقضي غرض. بالنسبة ل 50 pouces الاخوان، 50 pouces كذلك هادشي كامل اللي فيها. بالنسبة ل 50 pouces كاينه عندنا الادو. الادو الاخوان راه كلشي فيها. انا ما شوف بلا ما بقى نسكر لكم التلفازات، هذه فقط 3650 درهم. ارا هنا عندنا 55، 55 الطاير اخوان، فيها 4K Ultra HD، فيها جميع les applications اللي كاينين في 50. اول حاجه، شوف اخويا، شوف، راه ليا راه ليا راه ليا، شوف شوف شوف، garantie عام. ملي كتعطيك هذه الشركة ال garantie راه السلام عليكم. الناس اللي جربوا هذه ال garantie من هذه الشركة هذه راه هما يقول لكم. الثمن ديال هذه الاخوان 4199 درهم. انت اخويا بقات عندنا واحد ال pièce هنايا. بالنسبة غدا الحد ان شاء الله الاخوان، اللي بغى ياخذ شي تلفازه يجي عندنا، ما غاديش نرجعوا. بالنسبة للتلفازه الشومه الاخوان، 43، ارخص تلفازه في المغرب فيها ال 4K هي هذه، 4K Ultra HD، ارخص تلفازه في المغرب 43 فيها ال 4K. ها انت، 4K Ultra HD 43 pouces، فيها كلشي حتى هي الاخوان، Android TV، فيها OK Google. ها انت، هذه راه زايد فيها ال baffle شويه. بالنسبة لل série ديال الادو كاملين راه فيهم ال baffle زايد على ال P1 شويه. ها انتم الاخوان، الثمن ديال هذه فقط 2950 درهم. لا غنى مسكينه تاخذ تلفازه 4K. كما قلت لكم عندنا 65، 55، 50 و 43 هما اللي كاين متوفرين عندنا حاليا الاخوان. اللي خاصو شي حاجة الاخوان مرحبا بكم.